السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا كلكم بخير وعلى خير، ومرحبا بكم معايا في فيديو جديد. اليوم ان شاء الله غنشارك معكم الروتين ديالي ديال التقضيه ديالي الاسبوعيه اللي كنتقضى وكيفاش كنظم كذلك. كنتمنى يعجبكم الفيديو ديال اليوم، وما تبخلوش عليا بلايكات ديالكم وبالتعليق ديالكم. المهم مشيت تقديت من اوشون هذا الصباح هذا. تقديت بعد التقضيه، يعني ما تقديتش كلشي لانه ما مشيت غير بوحديتي وما نقدرش نهز كلشي بوحدي. تقديت بعض الاشياء، كاين اللي غتبقى ليا شهر، كاين اللي غتبقى ليا قل 15 يوم، اسبوع. المهم كل حاجه وشحال ديال المده اللي غتبقى. المهم تقديت دابا واحد الجزء، ومن بعد غادي نرجع ثاني باش نتقدى داكشي اللي بقى ليا. هنا خديت المقارونيه وخديت الشوفان اللي هو صحي جدا وكيصلح لينا في هذا البرد، نديرو به الشربات، كيجي زوين بزاف وصحي حتى الاطفال الصغار. وخديت الحمص واللوبيا كذلك، وخديت بعض الفواكه، وخديت هنايا الدقيق الفينو كيصلح ليا نعجن به الخبز والعديد من المعجنات. وهنا الدقيق الفرص كذلك. وخديت كذلك الفرماج، وهنا الماسكاربون باش نحضر به شي ديسير ان شاء الله اللي غنشاركو معكم من بعد. وهنا خديت الزبده اللي كنحتاجها فقط غير توراق ديال المسمن، ولا في بعض الوصفات كذلك. وهنا الفرماج احمر. وخديت الروز. وبالنسبه قبل ما كنمشي نتقدى كندير واحد لا ليست اللي كنقيد فيها جميع الحاجيات والضروريات اللي خاصني في الدار، هكا باش كنمشي ما كنسى حتى حاجه، وما كنمشيش نشري ثاني بعض الحوايج اللي هما غير كماليات وكنصدق نضيع الفلوس كتر. يعني من الاحسن ديما نظموا واحد الورقه ولا واحد لا ليست اللي كنديروا فيها جميع الضروريات، وهكا كنمشيو نتقداو داكشي اللي خاصنا. ما عدا الا بانت لينا شي حاجه فيها شي بروموسيون ولا يعني من الضروريات بطبيعه الحال، ولا شاطوا لينا يعني شويه ديال الفلوس من داك المصروف ديال التقضيه، ماشي مشكل. المهم خديت بعض الفواكه كما كتشوفوا، البنان والتفاح والمندرين. وخديت كذلك الشامبينيون والفلفله. وهنا مطيشه الحكيشه. خديت بعض لي صوص ولكن ما عجبونيش داكشي علاش رجعت وخديت عيشه منين درت ليا هنا في اوشا. الا كتعرفوا شي ماركه اخرى اللي زوينه وكتجي زوينه في الصلصات، ما تنساوش تخليوها ليا في التعليق. وكنشكركم بزاف على التجاوب ديالكم. وخديت هنا السكر، وخديت الفاني والخمارات ديال الحلوى. وخديت كذلك هاد الضراب اليدوي. كما كتشوفوا مازال خاصني العديد من الاواني المطبخ، داكشي علاش غايبان لكم ولا مره كنخطب شي حاجه الا بانت ليا وبان ليا الثمن ديالها بطبيعه الحال مناسب. وهنا خديت هاد العسل حتى هو اللي جا زوين بزاف، عجبني وعجب بناتي. وخديت هاد الزليفات صغار خصيصا باش نحضر فيهم بحال هكا الفلون. فيهم 4 والثمن ديالهم مناسب، ما عرفتش اورو نص ولا جوج. هاد الثمن باش خديتهم. المهم الهدف من هذا الفيديو هو فقط غير فيديو آه، تشجيعي، وكذلك باش كاينه شي وحده فيكم غادي تمشي تبغي تمشي تتقدى، غادي تشوف هذا الفيديو غادي تفكر بزاف ديال الحاجات. حيت حتى انا ملي كنشوف بحال هذا النوع ديال الفيديوهات كنتفكر شحال حاجه كنكون ناسياها، وشحال مره كنمشيو نتغداو وكنساو بزاف ديال الحاجات. كما قلت لكم ضروري ما ديروا اون ليست هكا. وفي نفس الوقت غادي نوريكم كيفاش كنظم التقضيه ديالي، فقط هذا هو الهدف من الفيديو. وخديت هاد الكاسرونه وهاد المضل كذلك، حيت هاد الايامات كاينه الشتا الحمد لله. وخديت هاد الشيفون حتى هو لانه الصراحه كيعجبني بزاف، كيجمع الخمله وكيخلي الدنيا نقيه. وهاد الشبيكات اللي بغيت نشارك معكم لقيتهم في اوشون ما كاملاش اورو، يعني الثمن ديالهم ما كاملش اورو، 0 شي حاجه ما عقلتش بالضبط. هاد الشبيكات كما قلت لكم بغيت ناخذ الراي ديالكم، واش نزيد منهم ولا لا. بغيت نديرهم كمنظمات في الثلاجه، وكذلك البلاكارات نجمع فيهم العديد من الاشياء.
كما كتعرفوا هاد الشبيكات يعني عمليين بزاف وكنجمعوا فيهم بزاف ديال الحوايج. كنت ديجا دايراهم حتى في المغرب وجامعين ليا بزاف ديال المسائل. داكشي علاش شفتهم عجبوني وما كبارينش بزاف. داكشي علاش بغيت نجربهم، وفي نفس الوقت حتى نتوما تقولوا لي الراي ديالكم واش نزيد منهم ولا لا. خديت هاد البابي كويزين، هذا فيه 4 ديال الرولوات بأورو ونص. وصافي يعني هادو هما المشتريات ديالي اللي تقديت. وخصوصا انه عاد جبنا الثلاجه حيت كنا كومونديناها وواحد الاسبوع هذا باش كومونديناها وعاد جابوها لينا البارح. داكشي علاش مشيت تقديت، حيت ملي ما كانتش عندنا الثلاجه ما كنقدرش نتقدى جميع اللوازم، لان يعني بواحد الكونتيتي كبيره شويه كتخاف، يعني كنخاف تخسر ليا التقضيه. لان الثلاجه في الصراحه ضروريه ولفناها، وهي كتجمع لينا بزاف ديال الحوايج، يعني غير باش تفاداي كل نهار تمشي تشري هادي. يعني كنت كل نهار خصني نمشي نجيب اللحم، نجيب اللحوم يعني اللي خاصني. الحليب ما كنزعمش يعني نشري بزاف حتى هو، يعني داكشي اللي غادي نتناولو فقط. المهم كما كتعرفوا يعني ضروريه. بالنسبه للشبيكات، هانتوما غتشوفوا معايا كيفاش غادي ننظم فيهم بعض الاشياء. كندير فيهم هاد البابي كويزين، ومن بعد غادي ننظم فيها المطيشه، لان مطيشه كنديرها ديما في الشبيكات هكا باش كتبقى طريه ومزيانه ما كتخسرش دغيا. هذه هي الطريقه باش كنحافظ على المطيشه. وفي الشبيكه الاخرى المهم كما كتشوفوا خديت غير جوج حاليا، وان شاء الله من بعد نعاود نزيد. درت هنايا غندير الفرماج كل ما يخص بالاجبان والزبده كذلك. وها هما الشبيكات كيفاش كيجيو في الثلاجه. كنتمنى تعطيوني الراي ديالكم. المهم كما قلت لكم الثلاجه وصلتنا غير البارح. خليناها ليله كامله، يعني ملي تكون شي ثلاجه جديده ضروري تخليوها ليله كامله هكا مروشيه في الضوء، ولكن ما ديروش فيها المواد الغذائيه حتى كيستقر داك الغاز حيت حتى كتكون فيها واحد الريحه في شكل شويه. يعني من الاحسن تخليوها ديك الليله كامله، والغدري عاد تقدروا تحطوا فيها المواد ديالكم الغذائيه. المهم كما قلت لكم كاينين بعض المنظمات اخرين اللي كنت وريتكم في اوشا، اللي هما ترونسبارون على هذا الشكل هذا ديال الثلاجه، ولكن الثمن ديالهم في الصراحه شويه جاني مرتفع. داكشي علاش يعني نقدروا ننظموا البيت ديالنا بمنظمات بسيطه جدا. وهادو اللحوم جبنا المهم الزوج ديالي تقدى اللحوم، جاب الدجاج، اللحم، الكفته. ودابا غادي نضمهم في المجمد. بالنسبه للطريقه اللي كنستخدم، كناخذ دابا اللحم غادي نفرقو بحال هكا فوق هاد الورق ديالو. غير غادي نبعدهم على بعضياتهم شويه كما كتشوفوا، ومن بعد غادي ندخلهم المجمد وغادي نخليهم حتى كيجمدوا. وهذا الدجاج من بعد غنغسلو مزيان في الملحه ونرقدو، ومن بعد نديرو نفس الطريقه. وهذه الكفته غادي نقسمها هذه على 3، ومن بعد غادي نضمها في هاد البلاستيكات هادو ديال المجمد. وها هو اللحم كما كتشوفوا، يعني هو قريب يجمد. كنخليه على هذا الشكل في المجمد. وهذه الكفته من بعد ما قديتها كما كتشوفوا
كتجيني هكا سهله، وقت ما احتاجيت كناخذ البلاستيكه اللي بغيت. وها هو اللحم من بعد ما جمد كما كتشوفوا. دابا كنديرو في بلاستيكه، يعني كنجمعو وهكا كيسهل عليا نجبد داكشي اللي بغيت، يعني ما كيتلصقش اللحم مع بعضياتو منين كيجمد من بعد في هذا البلاستيك. يعني بعد المرات واخا كتعزلي ديك الكميه اللي باغا طيبي، بعد المرات كتقدري طيبي، كتبغي طيبي قل، كتبغي طيبي كثر، على حساب. يعني هكا كيجيني ساهل، وكذلك ما كنستهلكش البلاستيك بزاف، وكيبقى هكا مزيان. المهم هذه هي الطريقه ديالي. كنتمنى يكون عجبكم الفيديو ديال اليوم، وكنشكركم بزاف على حسن المتابعه، وما تنساوش تدعموني بلي لايك ديالكم وبالتعاليق ديالكم. واللي كتشاهدوا القناه لاول مره مرحبا بها، ما تنساوش تضغطوا على الزر الاحمر اشتراك وعلى الجرس باش توصلوا بكل جديد ان شاء الله. والى فيديو قادم ان شاء الله، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.